السلام عليكم من جديد في سلسلة ريمي والروبوت مومو. هل أنتم متشوقون لرؤية مومو يتحرك في أرجاء البيت؟ وهو كذلك متشوق ليتحرك في أرجاء البيت، أليس كذلك يا مومو؟ نعم يا فأنا متشوق لذلك. لقد تشنجت عجلاتي وأريد أن أتحرك في أرجاء المنزل. حسنا يا مومو، في حصة اليوم سوف تقوم بأول حركة لك. سوف نستعمل برنامج إمبلوك لنكتب الكود الخاص بكل حركة على حدة. هيا بنا إلى ورشة أدم ليساعدنا في كتابة الكود. السلام عليكم أصدقائنا الأعزاء. كما شرحت لكم في الحصة السابقة عن كيفية تحميل برنامج الإمبلوك، أتمنى أن تكونوا قد ساعدتم أبناءكم في تحميل برنامج الإمبلوك. أما فيما يخص الروبوت مومو فيمكنكم شراؤه عبر الموقع الموجود في صندوق الوصف. لا تبخلوا على أبنائكم، فهذا علم مفيد لهم. في هذه الحصة سنتعلم كيف نبدأ في برمجة حركات الروبوت مومو. ابقوا معنا. فلننتقل إلى شاشة الحاسوب. كما تلاحظون لدينا برنامج الإمبلوك والملف الخاص بالروبوت مومو. سنفتح برنامج الإمبلوك، نقوم بحذف هذا الملف ثم نضغط على ديليت. بعد ذلك نحضر ملف الخاص بالروبوت مومو ونقوم بسحبه إلى برنامج الإمبلوك. بعد ذلك ستظهر لنا أيقونات خاصة بالروبوت مومو. لدينا 4 أيقونات، سوف نشرح كل أيقونة على حدة. ابقوا معنا. السلام عليكم أصدقائي الأعزاء. السلام عليكم أصدقائنا الأعزاء. ستقوم ابنتي بتذكيركم بأجزاء الروبوت. هذه قطعة الأردوينو، وهذا مصدر الطاقة، وهذا هيكل العلوي، وهذا الهيكل السفلي، وهذا مشغل المحركات والعجلات ومحرك العجلات والبراغي. نعم، جيد جدا. لقد قمنا بتركيب الروبوت كما تشاهدون هنا معنا أصدقائنا الأعزاء. ذلك مشغل المحركات والعجلات، لدينا 4 عجلات. قمنا بتوصيل الروبوت بالكابل كما ذكرنا سابقا بالكابل، والكابل هذا سوف نقوم بربطه مع الحاسوب حتى نتمكن من التحكم في الروبوت عن طريق برنامج الإمبلوك. والآن سوف ننتقل إلى برنامج الإمبلوك. ابقوا معنا. هذا هو برنامج الإمبلوك بعد أن أضفنا إليه ملف الروبوت مومو. لدينا هنا مجموعة من الأيقونات. نعم، ما هذه الأيقونة؟ أيقونة خضراء. نعم، وهذه أيقونة صفراء، وهذه أيقونة برتقالية، وهذه أيقونة بنفسجية. جيد جيد جدا. الآن سوف نتكلم على دور هذه الأيقونات. كما نلاحظ إذا ذهبنا إلى أيقونة الأحداث وهي بها سوف نبدأ بأيقونة الصفراء، بها سوف نبدأ. سوف تظهر لنا هذا الشكل. لاحظي معي يا ابنتي هذا الشكل.
اقرأي ماذا مكتوب عليه. اقرأي. حينما تعطيني الطاقة. نعم، هنا الروبوت مومو يقول لنا حينما تعطيني الطاقة يجب أن نأخذه إلى هنا. نعم، سوف نقوم بالضغط عليه ثم نسحبه إلى هنا ويتم وضعه هنا. الروبوت مومو ينتظر إلى أن نعطيه الطاقة. حينما نعطيه الطاقة نذهب الآن إلى الأيقونة الخضراء التي بها تحركات الروبوت مومو. حينما نعطي لمومو الطاقة ماذا سوف نقول؟ سوف يقول لنا سوف نختار هنا بعض التحركات. أتقدم إلى الأمام. نعم، سوف نأخذ هذه الأيقونة الشكل الأول أو البلوك الأول ونضعه هنا. ماذا نسمي هذا البلوك؟ أتقدم إلى الأمام. أتقدم إلى الأمام. حينما نعطي الطاقة للروبوت مومو سوف يتقدم إلى الأمام. سوف يتقدم إلى الأمام. فلنجرب هذه المسألة ونلاحظ. أولا سوف نقوم بربط الكابل مع الحاسوب، ثم نذهب المرحلة الثانية نذهب إلى ربط الاتصال بين الام بلوك والروبوت بعمل كونكت. نختار هنا هذه الأيقونة ثم يظهر لنا كوم رقم 4. جيد، نختار كوم رقم 4 ونضغط على هذه الأيقونة الزرقاء كونكت. جيد، لقد تمت الاتصال بين الام بلوك والروبوت. كما تلاحظون لقد اشتغلت الليد الحمراء. الآن ماذا سوف نقوم؟ سوف نقوم بإرسال هذه الأوامر إلى الروبوت مومو. بماذا سوف نفعلها؟ سوف نفعلها بأبلود. أبلود. نعم، لاحظي معي هذا السهم يعني إرسال الكود. هنا أبلود. هكذا سوف ننتظر إلى أن يتم تحميل الكود. لاحظ معي. جيد جدا. الآن ماذا يجب علينا؟ أن نعطيه الطاقة. اعطيه الطاقة يا ابنتي. جيد، ها هو يتحرك الروبوت إلى الأمام. جيد جدا. أطفئي. الآن سوف نقول له انتظر. يجب أن يتحرك إلى الأمام لمدة معينة نحددها نحن. إذا أردنا أن يتحرك إلى الأمام بمدة ثانية واحدة سوف آتي إلى التحكم. هنا الأيقونة البرتقالية وأختار هنا سأنتظر مدة ثانية. يعني الروبوت مومو حينما نعطيه حينما نعطيه الطاقة، حينما تعطيني الطاقة أتقدم إلى الأمام. سأنتظر مدة واحدة ثانية. جيد. هنا يمكن تغيير المدة. ممكن أن نكتب 1 أو 2 أو 3 المدة التي نشاء، المدة الزمنية التي نريد. ثم بعدها نذهب إلى تحركات مومو ونقول له نختار هذه التوقف. سوف يتحرك. حينما تعطيني الطاقة أتقدم إلى الأمام. ستنتظر مدة واحدة ثانية. أتوقف. جيد جدا. الآن سوف نقوم بتحميل الكود على الروبوت مومو بعمل أبلود. لاحظ معي هنا. جيد، اعطيه الطاقة. جيد، سوف نضغط على هذا الزر كي نعم لقد تحرك مدة ثانية. نعيد إرسال الكود وسنرى سيتحرك إلى الأمام مدة ثانية واحدة. جيد، ويتوقف. يمكن أن نغير المدة. يتحرك مثلا لمدة 5 ثواني ويتوقف 5 ثواني. يعني 1 2 3 4 5. حينما يبدأ الدوران أنت ابدأي في العد يا ابنتي. ابدأي. حينما يبدأ الدوران ابدأي في العد. سوف يبدأ الدوران لوحده بعدما أن أعطيه الكود. 1 2 3 4 5. توقف 5 ثواني. يتوقف الروبوت لأن وضعنا هنا 5. إذا أردنا أن نضع هنا مثلا 10 وسوف نبدأ في العد. 1 2 3 4 5 6 7 8
10. لقد هناك خلل في نطقنا للتواني، لأن الوقت مضبوط لدى السيد مومو، يضبط الوقت بدقة عالية، لأنه لا يقوم بالتأخير ولا يعني بالاستعجال حينما نقول له 10. الآن ماذا سوف نقوم؟ سوف نقوم بترك مومو أن يتحرك إلى الأمام لمدة مدة ثانيتين. سوف نرجع له مدة ثانيتين ثم يتوقف. نعم، ثم يتوقف ونحضر له يتوقف لمدة 3 ثواني. 3 ثواني. يتحرك إلى الأمام مدة ثانيتين، نحضر له عاوتاني المدة الزمنية، نضع له 2، ثم بعد ذلك يتوقف نهائيا. لماذا يا أبي لا نضع 4؟ إذا أردنا أن نضع 4 سوف نضع 4 أي رقم شئنا. لاحظي معي هنا، اقرأي معي. حينما تعطيني الطاقة أتقدم، سأنتظر مدة 2 ثانية، أتوقف، سأنتظر مدة 3 ثانية، أتقدم إلى الأمام، سأنتظر مدة 2 ثانية، أتوقف. يعني سيتقدم إلى الأمام 2 يتوقف 3 ثواني، يتقدم إلى الأمام 2 ثم يتوقف نهائيا. الآن سوف نرسل له الكود ونلاحظ ماذا سيفعل الروبوت مومو. لاحظي معي، هو سوف يتقدم 2 يتوقف مدة 3 ثواني ثم يعود. جيد. الآن سوف نترك الروبوت مومو يتحرك في أرجاء البيت كما هو متشوق لذلك، لأنه قد أخبرنا بأن عجلاته قد تشنجت وإنه يريد التحرك في أرجاء المنزل. الحمد لله، لقد توصلنا إلى هذه المرحلة وهي تحرك الروبوت مومو في أرجاء البيت. وإن شاء الله تابعوا معنا الفيديو الذي سوف يقوم به مومو في التحرك بأرجاء البيت. تابعوا معنا. ها نحن الآن سوف نقوم بتشغيل مومو لأول مرة ليتحرك في أرجاء البيت. وما هي المهمة التي سوف يقوم بها؟ لقد طلبت مني ابنتي أن أرسل لها المعقم، لكن سوف نكلف مومو بإيصال المعقم إليها في الزاوية الأخرى من البيت. هيا لنقم بذلك يا أصدقائي الأعزاء. جيد جدا. كما تشاهدون أصدقائي، سوف أعطي لمومو الطاقة كما قلنا له في الكود. قال لنا حينما تعطيني الطاقة سأتقدم 2 إلى الأمام ثم أتوقف 3 ثواني ثم أتقدم 2 إلى الأمام ثم أتوقف نهائيا. سوف نعطيه الطاقة ونلاحظ هل سوف يقوم بما قاله لنا حقيقة. نعم، ها هي 2 إلى الأمام، يتوقف 3 ثواني ثم 2 إلى الأمام. ها قد أوصل لها المعقم. شكرا لك يا مومو. شكرا لك يا مومو، وشكرا لأصدقائنا الأعزاء. وفي الحصة المقبلة إن شاء الله سوف نقوم بالتمرن على حركات أخرى لمومو. شكرا لكم، شكرا، إلى اللقاء. وقبل ذلك سننتقل إلى ركن التعارف كما هو معتاد، ومعنا طفلة معجبة جديدة بسلسلتنا، سلسلة ريمي والروبوت الصغير. سوف تقدم لنا نفسها، ونترككم مع رسالتها إن شاء الله. السلام عليكم، أنا اسمي هبة من مدينة وجدة، عمري 13 عاما. أعجبت بسلسلتكم ريمي ومومو. شكرا لكم. إلى اللقاء يا أصدقاء. لا تنسوا الاشتراك حتى يصل إليكم المزيد إن شاء الله.